السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم؟ وليداتكم؟ صحتكم كلها مزيانه؟ كنتمنى نتمنى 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 نلقاكم في ظروف زوينه. عاودت رجعت معكم عاوتاني، كنتمنى ما نكونش غبرت بزاف. انا عارفه راسي غبرت بزاف، عليا شهرين دابا ما لحت معكم حتى شي فيديو، ولكن ما كاينش الخاطر نهائيا وحق الله. وكان امتحان ديال بنتي البكالوريا، الحمد لله الحمد لله الحمد لله داز بخير وعلى خير، الحمد لله نجحات. ونتمنى ان شاء الله المسيرة مورا الباك تكون مزيانه. اي والله ينجح كل وليدات ان شاء الله، اللي عنده شي وليدات في اي قسم الله ينجحوا ويوصلوا ان شاء الله فين ما بغى. ايوا الحمد لله قلت لكم انا بنتي الحمد لله نجحات تجاوزتها، تا هو هادشي كان تا هو مأثر عليا. ايوا الحمد لله فاش فات هادشي انا عاود رجعت معكم عاوتاني. ايوا كي دايرين نتوما؟ بخير؟ ايوا الا بغيتو نبقى معكم حفزوني وديروا لي j'aime وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش هكايا نعاود نرجع معكم ان شاء الله active فيديو نهار. بديت معكم فيديو ديالي من الفطور، بديت معكم قلت لك خصني نصور مع البنات وصافي. بديت معكم الفطير ديالي من الصباح، وغادي نمشيو ان شاء الله، غادي نفطر وغادي نمشيو عند اختي، غادي نبات مع واحد اليومين كيا باش بنتي توانس مع ولدها ويلعبوا. حتى راجلي كان déplacement، صافي مشينا ودات ماما كسيكسو من هنايا وجداتو، صافي غير مشينا كان داتو مسكي وكلشي حيت ما بعيداش بزاف. صافي غطينا بداك الباك راكم عارفين الالومنيوم، داك ال papier والالومنيوم، صافي وديناه حتى لتما داك لينا كان يلا هبط شوية في السخونيه صافي. ومن بعد اختي خدمي ليهم راسهم، راه ما يمكنش تكوني جالسة في شي دار وفيها الدراري صغار وانت كتفرجي داكشي اللي بغيتي نهائيا، سواء ديري لهم التلفازه يتفرجوا ولا تعطيهم التليفونات، هاد جوج هي الحوايج. اللهم كتقولي ندير لهم التلفازه يعني باش نفادى التليفون، ولكن راه ما يمكنش. انا بنتي ولات مدمنه بزاف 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 عليه، والله ما عرفت كي غادي نخرجها منه. ولكن دابا الصيف دابا يعني غتولي جالسة في الدار، غادي تولي ضروري تعطيها التليفون، ولكن خاصنا نعرفوا فاش كيتفرجوا. التليفون راه خايب بزاف على الكبار، بقى غير صغار حتى هما. ايوا الله يهديهم يا ربي. ايوا مورا الغدا درنا غلينا قهيوه باش هكايا نتمتع واحد شوية، نشربوا قهيوه اختي. ايوا صافي وجلسنا اختي شربناها، حطينا ديك باسطه كتحمقني باسطه، عرفتي من ايام ديال الصغر كنا كنشري واحد باسطه والله كنعقل وقيلا كنا كنشري وقيلا ب2 ريال مع 4 ريال ديك الساعة. اما دابا 2 ريال 4 ريال والله ما دير لك شي حاجة نهائيا نهائيا نهائيا، يعني ما بقاوش كيتعطاو حتى دوك الفلوس الصفرين. وقتي وقتنا كان فيها البركة صراحة، وكانت اوقاتنا زوينة بزاف بزاف. كان لعبنا لعب بريء، خروجنا خروج بريء، ما كانوش كيخافوا علينا والدينا نخرجوا نلعبوا في الزنقة. حنا دابا ما نقدرش نخلي نهائيا بناتي لما يخرجوا، واخا الكبيرة ما نقدرش نخرجها. راه هاد العام راه قلت لكم خدات الباك، ولكن بزاف ديال الحوايج ما كنقدرش بنتي ديرهم. المهم الله يصوب ليهم يا ربي. والله زعما كيبقاو في هذا الجيل هما بزاف ديال الحوايج وجدوا ليهم، ولكن بزاف ديال الحوايج ماشي هما هادوك. ايوا المهم هنايا اختي هنايا نوريكم العشاء ديالنا. دارت اختي هكا les sandwichs، ودارت هكا ال salade ديال les pâtes و les frites وداكشي هكا على قبل الوليدات، ودارت هاد ال salade ديال ال fraises والتفاح. اختي هاد اختي راه حادقه بزاف بزاف بزاف، يا عرفتي ما يمكنش ماكلتها شحال بنينه وما يمكنش طيابها شحال واعر. ان شاء الله كنتمنى ونتمنى ونتمنى ان شاء الله شي نهار نديرو شي هكا شي resto ولا شي قهوة، نبداو غير بشوية بشوية. ايوا ان شاء الله تل تنوصلوا ان شاء الله، كنتمناو يا ربي. انا كان يعجبني هكا الطياب وهي كيعجبها، وكاين كتعصر داكشي بزاف، داكشي هكا داكشي الرومي بزاف بزاف بزاف. المهم اختي هنايا الغد ليه هنايا صيبات الكيك في الليل، والغد ليه وعجنات المسمن بالليل. الغد ليه غير فاقت بدات كطيب في المسمن. ايوا اختي دارت اختي فطور زوين اختي، والدراري كيتراقصوا حدانا وكيلعبوا حدانا. اش نقول لك، مرة مضاربين مرة مصالحين مرة مصاحبين، كل مرة اختي واشنو. ايوا اختي الولاد الخالة ولاد راهم شي حاجة اللي زوينة. اختي كتموت على ولد اختي وهو كيموت عليها، واحد الحب بيناتهم ما يمكنش. عقلتو على هاد الوقيت، عقلتو عليه. شوفوا هادي، شوف هادي نشعلو بها شميعات نطيبو بها. شوف. هنايا اختي جلسنا فطرنا على خاطرنا وجالسين اختي، عرفنا الماكلة من دازت، نشطنا ارتاحينا، عاد غادي نبداو النهار ديالنا. المهم هذا النهار هو اللي غادي نرجع ان شاء الله لداري، هو هذا بالضبط. المسمن جا فن بزاف بزاف في الفرماج. هادشي اللي الفيديو اللي صورت معكم دابا على شهرين فاش كملت معكم، باش لحت معكم فيديو الاخر هذا من ورا، ولكن الجهد اللي غادي نمونطي وما عنديش الخاطر بزاف ديال الحوايج اللي غادي يفهموني كاع العيات اللي جالسين في الدار. المرة جالسة في الدار راه كذبش عليكم، راه واحد الروتين كتعيش فيه واحد التماره، التماره ديال الدار صعب من الخدمة، صعب من الخدمة. اللي كيكونوا خدامين كيكون عندهم واحد الوقت ديال pause، واحد الوقت ديال ارتاح، كيرتاحوا نهار كيجلسوا. حنا لا، حنايا راه sans arrêt sans arrêt sans arrêt خدامين حتى كنعياو وصافي، وكتعيا وكتبغيش تجلس، خصوصا عندك الدراري ما يبقاش تنعس. ايوا اختي هنايا فاش كملت جيت انا وبنتي، جينا اختي ال train، جينا في ال train صافي. وهذا الغد اللي هنايا كنفيق بها باش نمشي للمدرسة. ايوا عاد فاقت مسكينه وديتها للمدرسة، لبستها وجدت ليها الماكلة ديالها صافي، وهبطتها لتحت باش هكا يديها transport. ايوا هنايا اختي فاش مشات بنتي للمدرسة، هنا غادي نشارك معكم اشنو خديت. فنين هادو des plats هكا تحطو فوق منهم، شي زوين هادو، شحال زوينين. ايوا لالا خديت وحده تحت وحده على هذا الشكل هذا، وخديت لالا الدجاجة باش مابقاش نشري البيض اللي هي ديك تبيض ليا. هانتوما شوفوا هي هذه الدجاجة. ايوا اختي انا غادي نحل معاكم دابا هاد الدجاجة. شوفوا الدجاجة كي شتي دابا، هادي مابقاش غادي ناخذ البيض، غادي تولي غير هي اللي كتبيض ليا هانتوما. ايوا اختي انا عجباتني. المهم اختي التغييرات البسيطة في الكوزينة، ولكن غادي يزيد فيا ان شاء الله واحد الحماس عاوتاني. هذه خديتها ب 95 درهم، هذه 95 درهم. وهذوك هاد ديال العود هادو خديتهم ب 70 درهم بجوجهم هانتوما. ايوا اختي كان هذا هو الجديد ديالي. دابا اختي غادي نديهم باش نحطو هادشي. جاتكم هنايا قولوا لي اختي كي جاتكم. المهم غنكمل ان شاء الله نشارك معكم. قولوا لي البنات كي جاتكم ال résultat. انا عجبتني. شوفوا اختي الدجاجة، شريو كلكم خذوا هكايا دجاجه وهي تبيض لكم. كلكم خذوا هكايا دجاجه وهي تبيض لكم. ايوا اختي هادشي اللي كاين. هانتوما شوفوا هنا، شوفوا ال résultat كي جات واعرة بزاف بزاف بزاف. شوفوا اختي، شوف شوف شوفوا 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 الله على تغيير. عرفتي كنحس نفسي ديالي ارتاحت ارتاحت ارتاحت. شوف بالنسبة للناس اللي كانوا كيسولوني على هادي كانوا الناس تسولوا جولة في كوزينه بزاف على هادي. ها هي متوفرة عند اواني محمد. هانتوما قولوا لي البنات واش نقدر نبدا من هكايا ندير واحد المشروع غير صغير هكا من الدار، نولي هكا ناخذ معينات ونبيع لكم. شوف هذا انا اواني محمد هادو خديتها ب 20 درهم. هادي اواني محمد كاين في الرحمة، النواحي ديال الرحمة، في الرحمة اواني شعيب هي الفوق، جات على الشارع تقريبا شوية، تدخلوا على الشارع غير شوية تلقاوها الهبطه ديال اواني شعيب هي هادي. هانتوما شوف هادي دايرة 20 درهم فنه، ديروا فيها المغارف، ديروا فيها اللبن، هنا ديري لهم اللبن، ولكن تخصيها بزاف الحوايج ماشي. وهادي 40 درهم، هادي خديتها في محل ايه، هادي حتى هي كاينه في الهبطه ديال اواني شعيب، كاينه هادي دايرة 40 درهم باش خديتها الصغيرة، ما عندوش اصل كبير والمهم كان خديتها لي حتى الاصل تجيني انا حتى عندي l'espace هنا غير صغير صافي. هادشي اللي كاين. شوفوا شحال زوينة، نولي نضر نولي نقرص فيها مسمن خبز كلشي نولي نديروه هنايا، يبقى لي هنا ال plan de travail نقي، واخا صغيرة ولكن الله يجعل البركة. هنا يا اختي كان l'anniversaire ديال بنتي، ايوا دارت ليها اختي اللي دارت ليها كلشي صراحه، صوبت لها الكاطو، صوبت لها السوشي، صوبت ليها les cookies، صوبت لها كلشي. يعني صراحة يعني ما عنديش فين نحط اختي نهائيا، يعني بلاصة صراحة كبيرة بزاف، كتخلي ما دير على قبلنا نهائيا. قلت لكم تبارك الله راه حادقه بزاف بزاف بزاف. هاد الحلوة هادي راه خطيرة بزاف، واحد المذاق اللي واعر، صوبتها ليا فنه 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 صراحة واعره. ايوا اختي الله يخليها لينا يا ربي، اللي عنده شي اخت الله يخليها ليه. الخواتات صراحة حنانات بزاف، ويعني اي واحد معانا زوين، الخوت كاملين en général، لا خوت لا خواتات الحمد لله. وانا اختي كنموت على خوتي، لا بنات لا ولاد. بنات عندي بحال عندي بنات، عندي اختي وحده وخوتي بجوج، صراحة حنان فينا بزاف. ولكن شكون اللي كيولد فيكم داك المحنه؟ هما الوالدين. الوالدين الا كانوا مزيانين وكتشوف المحنة بين عمامك ولا خوالك، بطبيعة الحال كيكون انت حنين. والحمد لله، الله يخلي لينا يا ربي خوتنا كاملين، لا اختي لا خوتي، الله يخليهم لينا، بلاصة كبيرة في قلبي. ايوا اختي هنايا جيت نوريكم اختي هنا الشميشه اللي صابحه. شوفوا الشميشه كي صابحه، هنا كان باقي بدا الصيف، هنا باقي البرد شويه، ولكن فرحتني هاد الشمس. ولكن اختي في الصيف دابا هي مزيان الشمس كتدخل الدار، ولكن اختي الصهد، واخا داري واخا هكاك ماشي سخونة بزاف. ايوا اختي هنايا شوفوا حتى الشمس فين خارجه داخله ليا الكوزينه. انا كتحمقني الشمس حيت ما كتكونش عندي بزاف النهار كامل، كتكون عند غير الصباح. صافي اختي هنايا فقت وجدت لبنتي هنايا ال corn flakes، كتموت على ال corn flakes، واخا تقولي ماشي صحي، ولكن اختي ما عندي ما ندير لها، كتموت عليه واحد الدرجة راه ما يمكنش. ضروري خاصها تفطر به. هاد الايام بقيت كناخذو ليها باش ما تبقاش مولفاه ليا بزاف. صافي عطيتو ليها وغادي نوجد معكم الفطير ديالنا البسيط، درت غير اللي قلق السمله وصافي. بقاو معايا ما تشوفين. الفطير اللي قسم الله حطيناه، راجلي كيبغي ضروري التغماس وهادشي، ضروري خصني ندير لي انا هادشي الوقيته اللي كيكون هو فاطر في الدار. صافي حطيتنا les schnecks هادو مصوبه ومسومه اختي، هما هكا حريشات. صراحة قلت لكم راه يديها راه واعرة بزاف بزاف. فين بان انا كنقول لها ديري ولي شاركي مع الناس، ديري chaîne داكشي، كتقول لي لا. صراحة الماكلة خطيرة بزاف، واخا نشكر سنعيا ماشي بحال تذوقوها. صافي ايوا اختي انا حطينا الطبيله ديالنا الفطور ديالنا وصافي، وباش هكايا نفطروا كيبدا النهار ديالنا، بدا نهار العراق، كيبدا نهار تماره. ايوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. خاصنا نحبوا هادشي باش نقدروا نديروه، حيت هادشي غنبقى دير حياتك كامله. خاصك هادشي يكون عاجبك باش هكايا تكملي في المسيرة ديالك حتى تكبري وليداتك ان شاء الله. ايوا اختي هنايا جمعت فطوري. وجمعت البيت وجمعت الدار كاملة. وحتى لهنايا بغيت نقول لكم شكرا بزاف على المتابعة ديالكم فيديو ديالي، واخا باش ما عطا الله، المهم شاركت معكم فيديو ديالي وصافي. حمسوني وحفزوني باش نولي نلوح معكم les vidéos، تكون لقى تفاعل معكم بزاف، والله ما نبقى نغبر عليكم نهائيا، نولي اي حاجة نشاركها معكم. ولكن اختي رانا كنعيا، كتشوف انك كتخدم وكدير بواحد التماره بدون فائده، بدون زعما متابعه ديال الناس، يعني كيبقى فيا الحال وكيطلع لي الدم وكنبعد صافي، وكنعاود نرجع معكم حيت ما كنقدرش نبعد عليكم. كنبغيكم بزاف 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 يا اغلى واحلى متتبعات. الفيديو ان شاء الله جاي. بسلام عليكم، bye bye.